باش نوريكم pack mariage كلها فخامة وكلها فخامة بالرسمي. باش نبدا لكم باول بيت فطور اللي كم طاولة معاها ستة كراسي، وشوفوا الكراسي نتاعهم موهرهم، ال bahut ومعاه tiroir miroir ويهز لكم برشا برشا rangement، ومعاهم l'argentière، واللي يحب يستغنى على l'argentière ينجم يستغنى عليه. من هوني هكا البيت النوم، وشوفوا لي ال miroir نتاعها معزها وال coiffeuse موهرها، واك الكرسي واك القد واك التصنيعه كله فيانة وضخامة. حتى كي تقعد المرأة باش تقد روحها وتزين روحها تلقى روحها قاعدة على كرسي مرتاح. ونزيدكم زيادة انه ال rangement نتاعها مكشوف، ترى روحك شنو تهز بالضبط ومقسم واموره واضحه. كما باش تلقاو lumière وراء ال miroir، juste ال partie اللي هذيا ما فيهاش خيط ضوء. علاش؟ شوفوا لي ال tête de lit نتاعها موهرو كبير مزيان، couleur mélange بين ال beige وال marron، الفرش فيه 2 متر على متر 60، ودي زوز فرادي بالصفايح وزوز فرادي في الوسط بالسكه. نقول لكم الصاله، نقول لكم salon glamour، اعز موديل النجم نختارهم لكم. شوفوا لي الرجيلات نتاعها في الكوانات بلانز، وال pause café مع طاولة في البلانز. بالنسبة لل mousse à chair bouclette من اعز ما تاخذوا. بالنسبة لكم باش تاخذوها ال pack هذه بيت الفطور والصاله ب 14 مليون و600، بطبيعة معاهم البيت النوم، والا تحبوا تنقصوا l'argentière خذوها ب 13 مليون و800.